السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذه الثقة. راه عند حسن الظن تاع les clients تاعنا، demandاو لنا بزاف les canapés، à chaque fois يقولوا لنا اذا عندكم les canapés. هذا الثقة خممت فيكم، جابت لكم canapé modèle égyptien، style égyptien، canapé حاجة الله يبارك، bleu massif première. هاوليك finition تاعو، اللي ما يعرفش يقول لك هذايا le vrai égyptien، هو صنع محلي، حاجة الله يبارك ما شاء الله. هذا ثقة كيما عاودتكم. عندنا un autre canapé في le hêtre في ال marron، هاوليك عندنا حتى في ال bois rouge، canapé في ال bois rouge. هذا كل واحد السعر تاعو، السعر تاع هذايا راهو ب 23، درنا له 23 وكي تعاولوا ماهوش مشكل. مرحبا بكم عندنا في هذا الثقة toujours. هذايا canapé هذايا راهو 15 80، le hêtre massif toujours. Coffret. Coffret، كاع coffret، هادو كاع coffret. لا تشوف فيهم les quatre هادو ما bois rouge، هذا bois rouge. Bois rouge شحال يديروا؟ Bois rouge داروا 800,000. هذا الثقة كيما عاودتكم جبت لكم واحد ال style moderne اللي يحبوه اصحاب الغرب التلمسانيين، يعيطوا لهم السداريات. هذا style marocain، هذا style marocain disponible 3 couleurs. عندي blanc بال doré، blanc بال argenté، عندي ال marron بال argenté، وعندي noir بال argenté. حاجة الله يبارك ما شاء الله. هذا السعر تاعو كان يدير 81، درنا له 950. هذا ال modèle même les tables تاوعو هام ليك، هذه طابله عندي même السداريات تاعها كيما يقولوا اصحاب الغرب، canapé تاعها و le même temps coffret. وعندنا les poufs تاعهم، هام les poufs تاعهم toujours style marocain، فيهم plusieurs couleurs، عندنا ال marron وال noir وال blanc. هذا الثقة كيما عاودت لكم ان شاء الله جبت لكم هاد les canapés هادو ثاني تاع la pierre، nouveau modèle، داروا 14 ونص، درنا لهم 13. السومه تاعهم 13، كانوا يديروا 14 ونص. فيهم plusieurs couleurs، هام les couleurs اللي فيهم. هذا nouveau modèle. عندنا les tables تاعهم، عندنا les canapés تاعهم، هام لي قدامكم، وهام les poufs تاعهم، هام les poufs تاعهم، وهام les tables تاعهم. عندنا هنا في ال carré وعندنا هنايا في الطويل. هذا موديل وهذا موديل. وعليكم. هذا فيها كيما عاودت لكم، toujours نفرحوا بكم، مرحبا بكم، وحنا toujours رانا معاكم. حاجة اللي تخصكم اتصلوا بينا، commentez لنا، حنا نكونوا عندكم. سلام.